طاب اللقى والهجر مش معقول، يبقى مفرق بينا عطول. شهور السنة اللي بعدتنا كتير تبيض سجلها الأسود بأيلول. بأيلول حفلتنا ضوي مشعالها، تا مدرستنا دوم تقشع حالها. الرهبات تعبوا وسيهروا النجمات وعلموا بدر الدجى موالها، وزرعوا بزوايا حدودها أرزات حتى الصغار يطيروا بمجالها. وكل ما تهب بأرضنا النكبات شق الصبح، تسمع جبال الأرز صوت طالع من صدور رجالها. يا سيدة لبنان شع النور من حجار بيضة شامخة فيكي، والجالي اللي قلبها مقهور عبلادها من القلب تعطيكي، بحيسك نغم بيرندحوا العصفور، ومثل الصلاة بيركع يصليكي. والراهبي اللي عمرها مندور حلفت بباقي العمر تبنيكي. يا سيدة لبنان شو البخور؟ البخور هو جالي محبي عم تحترق من شان تضويكي. مش هم نسهر للصبح بكير، المهم صرحك يرتفع أكتر ويضل حضنك ملعب عصافير، من خاف يطلع جنحها مكسر. يا سيدة لبنان مهما يصير من دل نشبك إيدنا بإيدك، ونحنا وياكي بهالدني نكبر.